كيفاش نسد connexion من الواتساب ونخليها في التليفون خدامه، وهادشي كامل غير من الواتساب بلا ما نحتاج شي تطبيق. شكون بحالي ما كانش عارف هاد القضيه؟ تبعوا معايا الفيديو. غندخلوا الواتساب، غنمشيو لبلاصه ال paramètres، غنهبطوا لتحت كامل وغنلقاو utilisation données et stockage ونبركو عليها، ونهبطوا تاني لتحت كامل ونلقاو paramètres de proxy ونكليكيو عليها ونديروا هاد العلامة هادي باش تاكتيفا، ونجيو لهاد البلاصة هنايا. هاد البلاصة هنايا نحاول نمسح معكم هاد الكود هذا، وغنكتبو هنايا 1.1.1.1 وكنديرو enregistrer وصافي. هكا كيكون الميساجات تحبسوا لك في الواتساب وفي التليفون باقيين خدامين هما هادوك. قامت إدارة فندق يوروستار تاور الذي يقيم وإلا بغينا نرجعو عاوتاني زعما نحاولوا نخدموا الواتساب ديالنا بطريقة سهله، كنجيو.